السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجدول المشترك العلمي المسلك الدولي. Dans cette vidéo, je vais vous proposer un exercice sur les polynômes, exercice très classique, il s'oppose le plus souvent au contrôle. Alors, chers élèves, je demande un peu de concentration avec moi dans la résolution de cet exercice. Voilà, donc on peut commencer, d'accord? شنو عندي هنايا بي دو x على puissance 3 plus 4 x au carré plus x moins 6. Voilà, question الأولى montre que moins 2 est racine de polynôme p de x. ملي تنقول واحد العدد الفا باغ اكزومبل ولا راسين ديال واحد البولينوم، خاصني ملي حسبت بي لي خصني نلقى زيرو. اذا هنايا باش نقول موان 2 راه راسين ديال هاد البولينوم، خاصني نحسب بي ديال موان 2 يعني ليماج ديال موان 2 خاصني نلقى زيرو. دونك هادشي اللي غادي ندير. بروميير كيسيون نحسبو بي ديال موان 2 نشوفو شنو غتعطينا. نجي نغومبلاسي هنايا دونك موان 2 à la puissance 3 si bien dire les parenthèses لانه négatif 4 fois moins 2 au carré plus moins 2 moins 6. هذه إلا حسبناها à la puissance 3 le résultat pas négatif 2 à la puissance 3 2 fois 2 fois 2 c'est 8 plus moins 2 au carré c'est 4 et 4 fois 4 c'est 16 plus moins 2 c'est moins 2 et moins 2 moins 6 c'est moins 8. Moins 8 c'est moins 16 plus 16 donc c'est 0. Et d'un P dire moins 2 je me لقينا كتساوي 0. Donc moins 2 et racine تنقولوا racine ولا 0. نقدروا نقولوا moins 2 et 0 du polynôme P de x. Ou bien تنقولوا racine بحال du polynôme P de x. راه بارفوا هاد الراسين تنسموه زيرو، ماشي هداك لو زيرو اللي عندنا هاك، نو. دونك غير تتبقى فوكابولير تنقولو راسين ديال بولينوم ولا زيرو دي بولينوم. دوزيام كيسيون شنو قال لي؟ ديدوير كو بي دو اكس اي ديفيزي باغ اكس بلس 2. هنا عندنا جوج طرق parmi ممكن نفكروا في دو ميثود. اما ندير لا ديفيزيون على اكس بلس 2 ونشوف واش لو ريس يكون تيساوي زيرو ولا لا. الا كان تيساوي زيرو دونك يمكن لي نقول بي دي اكس راه ديفيزيبل على هادي، ما كانش لو ريس تيساوي زيرو تنقول ني با ديفيزيبل. او بيان كنمشي سولمون كنحسبوا ليماج هنا، لان هادي قاعده عندنا فوقاش تنقول بي دو اكس ديفيز باغ اكس موان ا سي سولمون سي. الا لقيت بي ل ا لقيتها كتساوي زيرو. هاد اكس بلس 2 راه بحال عندنا اكس موان 2، دونك خاصني نمشي نحسب بي ديال موان 2 ونشوف واش تساوي زيرو ولا لا. الا هنا قال لي ديفيزي دونك خصني نلقى بي ديال موان 2 كتساوي زيرو. ديجا حنا حسبنا بي ديال موان 2 في الكيسيون الاولى لقينا زيرو. دونك شنو نقول دابخي كيسيون 1 on a quoi p dial moins 2 égale à 0. Donc p de x est divisible par x moins a راه x pardon x moins 2 راه x plus 2 وهادشي اللي عطينا في الكيسيون. Donc question 2 حنا جاوبنا عليها. Troisième question. Déterminer A et B, C tel que P de x égale à x plus 2 fois AX au carré plus BX plus 2. Donc هنايا بغاونا نلقاو هاد A و B و C، هاد لي كويفيسيون هادو بغينا نعرفو شحال تيساويو. حنا ديجا بينا في السؤال جوج بي دو اكس عندنا ديفيزي باغ اكس بلس 2 وهاد اكس بلس 2 هي اللي كاينه هنايا. دونك بمعنى هنا الا بغيت نلقى هاد ا و بي و سي عندنا جوج طرق. اما ننشر هاد الشيء ومن بعد نقارن غير لي كويفيسيون ديال هاد البولينوم، تكون عندنا واحد البولينوم هنايا كتساوي بولينوم، غادي نديرو هاديك الطريقه ديال ليغاليتي ديال لي دو بولينوم. الكويفيسيون ديال مثلا ديال لو تيرم دو دوغري 3 هنا خصو يساوي لو كويفيسيون دو تيرم دو دوغري 3، و الكويفيسيون ديال لو تيرم ديال دوغري 2 كيساوي الكويفيسيون ديال تيرم ديال دوغري 2. بعدا تخرج لينا بحال شي نظمه ان سيستيم ونلقاو ا بي و سي. ولا الطريقه الثانيه هي اللي غنفضل ندير هنا لانه تري سامبل، هو انك تمشي دير بي دو اكس تقسم على اكس بلس 2 غتعطيك واحد البولينوم دو دوزيام دوغري، ومن بعد غادي يبان لك ا و بي و سي شحال تيساوي. دونك تري فاسيل. اذا هنا شنو غندير؟ اون ايفيكتو لا ديفيزيون اوكليديان ديالاش بي دو اكس سور اكس بلس 2. بي دو اكس هي فينا هي لي تيرم كلهم كاينين، تيرم دو دوغري 3 2 1. دونك سبون انا علاش تنتاكد من لي تيرم ديال لي دوغري؟
لي تيرم دو دوغري 3 و 2 واش كاينين خاص الا كان عندنا هاد البولينوم راه الدوغري ديالها 3 خاص تيرم دوغري 2 و 1 كلهم يتكتبوا هنا في لا ديفيزيون. الا كان شي واحد مثلا ما كاينش هنا راه بحال مثلا نفترضوا اكس او كاري ما كايناش خاص في لا ديفيزيون ندير 0 فوا اكس او كاري خاص كلشي يتكتب داكوغ سينو غادي نخطئوا في لا ديفيزيون. وهادشي راه شفنا في فيديو سابق في لي بولينوم وشرحته مزيان. دونك شنو قلنا هنايا ندير x à la puissance 3 d'accord x à la puissance 3 plus 4x au carré plus x moins 6 divisé par x plus 2 هذه راه هي بي دو x غنقسم على x plus 2 دونك فاش نضرب x هاد x باش نحصل على x à la puissance 3 في x au carré x au carré fois x c'est x à la puissance 3 وما تنكتبوش x à la puissance تنكتبو لوبوزي ديالها. شوف x au carré fois x c'est x à la puissance 3 donc نكتبو لوبوزي c'est moins x à la puissance 3 x au carré fois 2 c'est 2x au carré l'opposé c'est moins 2x au carré. on fait la somme هاد الكولون هادو اللي فيها الكولون بوحدهم وهادو بوحدهم هادي بلس هادي دونك سي 0 هادي بلس هادي دونك 4x au carré plus moins 2x au carré راه هي بلس 2x au carré. غنهبط هاد اكس هنا تولي بلس اكس غنشوف عاوتاني فاش نضرب اكس باش نحصل على 2 اكس او كاري فوا 2 اكس 2 اكس فوا اكس سي 2 اكس او كاري لوبوزي سي موان 2 اكس او كاري 2 اكس فوا 2 سي 4 اكس لوبوزي سي موان 4 اكس. on fait la somme هادي بلس هادي 0 هادي بلس هادي اكس بلس موان 4 اكس سي هنا راه بحال عندنا 1 اكس سي موان 3 اكس غنهبط هاديك موان 6 نشوف فاش غادي نضرب هاد اكس باش نحصل على موان 3 اكس سي موان 3 moins 3 fois x c'est moins 3x, l'opposé c'est 3x, et moins 3 fois 2 c'est moins 6, l'opposé c'est plus 6, elle dit plus à des 0, elle dit plus à des 0, donc on a le reste c'est pas lié 0. Donc on est هنايا donc شنقول donc p de x اللي هي هادي شنو تساوي هادي x plus 2 fois هادي اللي هي x au carré plus 2x moins 3 plus le reste 0. donc من هنايا غادي نستنتج شوف هاد ليكريتور هادي تتشبه لهادي دونك هاد ا هو هاد الكوفيسيون اللي مضروب في اكس وكاري شحال واحد وهاد بي اللي مضروب في اكس هي هادي المضروبه هنا في اكس هي 2 و سي راه هي موان 3 دونك شنقول دونك دو شنو نجي نكتب ا ايكالا سي 1 et b égale 2 et c هو العدد اللي كاين هنايا دونك égale moins 3 très facile راني ساليت. دابا ندوزو للكاتريام كيسيون. Quatrième question en réseau. X au carré plus 12x moins 3 égale à 0. هنا نديرو دلتا تنعرفو نستعملو دلتا دونك شنو ندير دلتا عندي شنو يساوي b au carré moins 4 ac b هي 2 donc 2 au carré moins 4 fois a هي 1 fois c هي moins 3 fois 1 fois moins 3 c'est 4 plus 12 c'est 16 donc كبر من 0 دلتا هنا كبر من 0 غيكون عندنا دو سوليسيون الاولى كنكتب واحد لا فراز ليكواسيون غادي دو x 1 شنو تساوي موان b plus racine delta sur 2 ياك غادي نعوض moins b donc c'est moins 2 plus racine delta racine 16 راه هي 4 sur 2 fois 1 هي 2 غتولي moins 2 plus 4 c'est 2 2 sur 2 c'est 1 solution الثانيه شنو هي moins b moins racine delta sur 2a راه هي moins 2 moins racine 16 راه هي moins 4 sur 2 fois 1 c'est 2 moins 6 sur 2 c'est moins 3 ساليت هنا نقول s égale ونكتبو هادو 1 moins 3 d'accord les solutions comme ça تنكتبوهم. je passe à la cinquième question قال هادشي ربما نحتاجو في لي كيسيون في سويت. غادي نمشي ل cinquième question قال لي résoudre dans R p de x égale à 0. on a p de x égale à 0 p de x شنو هي واحد دون هادي راه ولات ايكواسيون دابا p de x polynôme هاد ليكواسيون راه دو 3e دوغري ليكواسيون دو 3e دوغري ديما تنفكروا في الفاكتوريزاسيون ديجا p de x راه درنا ليها واحد فاكتوريزاسيون هي هادي دونك غنعوض p de x بهاد ليكسبريسيون هادي et en même temps a b c نعوضهم لان لقيتهم حسبتهم دونك شنو نجي نكتب p de x راه هي x plus 2 facteur
عوض نكتب هاد ليكسبرسيون كوم سا راه ديجا كنا حددناها. دونك دابا ها هي ديجا كنا، ها هي فين هي بي دو اكس راه هي واحد بي جوج. نكتب هاد ليكسبرسيون هادي كنجي نعوضها هنايا. داكوغ. دونك شنو نكتب؟ x au carré plus 2x moins 3 égale 0. داكوغ. دابا اش يولي عندي هنايا؟ هنا تولي عندنا برودوي تيساوي زيرو، اما هذاك يساوي زيرو ولا هذاك يساوي زيرو. اكس بلس دو ايكال زيرو و اكس او كاري بلس دوز اكس موان تخوا ايكال زيرو. هنا هادي ايكواسيون ساهله في الحل ديال دو نحولها لجرات تولي موان دو. وبالنسبه لهاد ليكواسيون راه هي هادي هي اللي حلينا في الكيسيون اللي قبل. اكس او كاري بلس دوز اكس موان تخوا ايكال زيرو. باردون، ها هي فينا باش تبان لكم مزيان. فوالا هاد ليكواسيون هادي ديجا حلينا، هي هادي في كيسيون 4. شحال لقينا لي سوليسيون؟ لقينا اي موان 3. دونك غنجي نكتبها ديريكتومون هنايا اكس ايكال 1. انا حليت هادي درت لها ديطو، ما غاديش نعاود عاوتاني نخدمها من جديد. و اكس ايكال قلنا موان 3. هادو هما لي سوليسيون اللي كنا لقينا. صافي ساليتي دابا اس اش تساوي موان 2 1 موان 3. دابا جو باس لا دانيك اون ريزو. باقا عندنا سؤال اخر اون ريزو بي دو اكس كبر من زيرو. هنا شنو تندير؟ غنمشي ديريكتومون لان بي دو اكس راه عندي هنا سيتادير غنجي نكتب بي دو اكس شناهي هي اكس بلس دو. هل ناخد هاد ليكسبرسيون هادي اللي ديجا لقيناها اكس او كاري بلس دوز اكس موان 3 كبر من زيرو. دونك انا خصني نحل هاد البولينوم هادي. هاد البرودوي كبر من زيرو ولا برودوي ديال دوز اكسبرسيون صغر من زيرو ديما كندير طابلو تسين. دونك شنو ندير هنايا؟ اكس بلس 2 اكس او كاري بلس 2 اكس موان 3. وهنا البرودوي ديال هاد جوج، هادي مضروبه في هادي وهادي راه هي بي دو اكس. نقدر نكتبها ديريكتومون، مابقاش ما عنديش لي سباس كبير باش نكتب هادي كلها. دونك هادي هاد البرودوي هذا راه هو بي دو اكس انا كتبته هنا. داكوغ. دونك بي دو اكس شناهي هي هادي مضروبه في هادي. هنا موان لانفيني، هنا بلس لانفيني. من بعد شنو غادي ندير؟ هادي فين تتانيولا؟ الا درنا اكس بلس 2 ايكال 0 نلقاوها كتانيولا في موان 2. وهادي لي سوليسيون ديالها شنو هما؟ اي موان 3. دونك خاصنا دابا شنو غندير؟ عندنا خصنا نرتبوهم. عندنا موان 2 بي دو اكس فوالا موان 2 دونك تكون عندنا موان 3 موان 2 و 1. داكوغ. ندير واحد الخط هنايا، خط هنايا، خط هنايا. اكس بلس 2 كتانيولا في موان 2. الا درنا كتساوي 0 نلقاو كتانيولا. وهادي لقينا كتانيولا في موان 3 و 1. و بي دو اكس كتانيولا فيهم كاملين لانه بي دو اكس هي البرودوي ديال الجوج. دابا نديرو لي سين هنا على اليمين ديال هاد زيرو كنديرو لو سين دو ا. هادي راه ا اكس بلس بي. دونك لو ا راه بوزيتيف لان كتساوي واحد بلس بلس وجا الاخرى موان موان. هنايا ملي تكون عندنا بولينوم دو دوزيام دوغري واحد اكسبريسيون كوم سا لقينا كتانيولا في 2 نورمال هما لي غاسين ديال هاد البولينوم. هنا على ليكستيريور تنديرو ديما لو سين دو ا. هنايا 1 هنا بلس هنا بلس هنا على الانتيريور تنديرو العكس. من بعد بي دو اكس قلنا شنو هي البرودوي ديال هادي في هادي نضرب هاد الموان في بلس صادون موان موان في موان صادون بلس بلس في موان صادون موان بلس في بلس صادون بلس. ديريكتومون هنا كنستنتجو اس شنو غتساوي فوقاش غتكون بي دو اكس كبر من زيرو. كنقلبو على لي سين كنمشي لهاد الدانيير لين كنقلب على لي سين بلس هنا وهنا. دونك بي دو اكس لي بوزيتيف في هاد الانترفال موان 3 موان 2 و بوزيتيف ايضا في هاد الانترفال. دونك هادشي اللي نجي نكتب في السوليسيون موان 3 موان 2. غندير هنا اوفير لانه هنا عندي سوبيريور ستريكتومون دونك هنا تكون اوفير هنا اوفير. داكوغ. اونيون الانترفال الاخر اللي تكون فيه بوزيتيف اللي هو 1 بلس لانفيني حتى هنا اوفير 1 بلس لانفيني سي فيني. دابا بقى ليا السيزيام كيسيون اللي هي امبورطونت نعرفو كيفاش نخدمها. دونك سيزيام كيسيون قرب هادشي فوالا. دونك شنو قال لي في سيزيام كيسيون؟ قال لي ديدوير اون سوليسيون دو ليكواسيون سويفونت. ها هي فين هي. دونك اش كندير هنا تنجاوب على هاد لا كيسيون؟
On a donc racine x moins 1 à la puissance 3 plus 4 racine de x moins 1 au carré plus racine de x moins 1 moins 6 égale 0. كنلاحظوا أن هاد l'expression تتشبه هاد l'expression هادي. غير بحال هاد x معوضين حنا برacine x moins 1. شوف الكوفيسيون 4 هو فين هو، هاد الكوفيسيون moins 6 هو فين هو. دونك هنايا باش نجاوب على هادي يسوفي انني ندير واحد شونجمون د فاريابل. اشنو نجي ندير؟ اون بوز هاد راسين اكس موان 1 كتبان ليا كاينه هنا وهنا وهنا، غنعوضها راسين اكس موان 1 غندير هنا كتساوي كرون اكس. داكوغ تري بيان. l'équation devient quoi؟ فين ما لقيت هاد راسين اكس موان 1 نعوضها بكرون اكس. دونك شاتولي عندي هنايا grand x à la puissance 3 plus 4 grand x au carré plus هذه تاهي grand x moins 6 égale 0. d'accord. وإلا لاحظنا هاد l'expression راه هي هادي غير بتي x هنا في بلاصتو grand x. وهادي دونك يمكن ليا نديرها هنا سينيفي دونك هادي راه بي ديال grand x. هادي كلها راه هي بي ديال grand x ليماج ديال grand x. هاد زيرو يبقى في بلاصتو وحنا بي ديال كرون اكس لقينا لي سوليسيون ديالها. ها هما فينا نستغلو هادشي. بي دو اكس شنو لقينا لي سوليسيون؟ بي دو اكس ايكال 0 موان 2 1 موان 3. صافي دير هاد لانكوني اللي كاين هنا هاد اكس هاد بتي اكس اما تيساوي موان 2 ولا 1 ولا موان 3. دونك غنمشي لهاد كرون اكس نديرو تا هو اما تيساوي موان 2 او ديريكتومون لانه ديجا خدمت دابخي سو كي بريسيد كرون اكس ايكال 1 au grand x égale à moins 3. Et après شنو تندير؟ كنرجع للفاريابل القديم اللي كان عندي، كنمشي نعوض هاد grand x بهداك الشيء اللي كان عندي. شنو غتولي عندي هنايا؟ racine x moins 1 égale à moins 2 ou racine x moins 1 égale à 2 1 ou racine x moins 1 égale à moins 3. très bien. هاد moins 1 نحولها للجهة الآخر شتولي عندي racine x égale à moins 2 plus 1 هي moins 1. هاد موان 1 نحولها للجهة الأخرى تولي راسين إكس إيكالا 1 بلس 1 لأنو دابا نحولها تبدل الإشارة تولي هي 2. وهنايا شتولي عندنا راسين إكس إيكال موان 1 نحولها للجهة الأخرى تولي موان 3 بلس 1 سي موان 2. هادي امبوسيبل لأنو ميمكنش راسين يساوي ليا نومبر نيجاتيف، الراسين توجور بوزيتيف. هادي بوسيبل، هادي نرفعو أو كاري، هادي إلا رفعنا أو كاري تولي إكس و 2 أو كاري تولي 4. داكوغ. وهادي امبوسيبل لأن الراسين ميمكنش يساوي نومبر نيجاتيف. دونك في هاد الحالة اس شنو تساوي في هاد الحالة؟ هي هاد 4. دونك هاد ليكواسيون عندها سول سوليسيون اللي هي 4. داكوغ. بون سيتي واحد الحاجة مهمة تا هي نردو ليها البال، هو انه ملي تلقى هاد السوليسيون انا كان عليا نكتبها في الاول. هادي لا فالور ديال اكس الا رجعنا لليكواسيون في تعطاتني في الاول راه تحت من الغاسين. دونك هاد اكس فورسيمون خصها تكون بوزيتيف. دونك كان عليا في الاول نقول il faut que x soit supérieur à 0 لانه الا لقيتي انفيريور à 0 ما يمكنش ناخذ هذيك لا فالور لانه في هذيك الحاله تولي ليكواسيون ني با ديفيني سور لي نومبر نيجاتيف. داكوغ. ديما نرد البال شويه. دونك ماشي مشكل. دونك هنايا 4 راه كاينه في الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد ليكواسيون. الوغ solution il y a 4. Bon, c'est terminé pour aujourd'hui. Merci infiniment, chers élèves. Et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Donc, radin comme des exercices sur les polyrons. باش الامور تكون مزيانه. السلام عليكم.